السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في كوزين ميدوشا. نتمنى ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جبت لكم وصفة البغرير ولا الغريف تاع البلندر ولا الميكسور بدون اختمار، يعني مستناوش حتى يطلع، يعني دوك تشوفوا كيفاش يجي روعة ويجي مثقب وخفيف ومن غير ما يطلع. نمروا اذا على بركة الله المقادير والتحضير. عندي هنا كيلتين دقيق، كيله هاي في صلادي وكيله ثانيه هاي في الكاس اللي هي راني نكيل به. دونك دو ميزور دو سومول فين، اون ميزور دو فارين، يعني كيله فارينه مش معمره مليح، ميزور دو فارين با ترو بلان. وعندي مغرفه قهوه خميره، اون كويير كافي دو ليفور سيش، اون كويير كافي دو سال، اون كويير كافي دو سكر، ان ساشي د ليفور شيميك، يعني مغرفه قهوه ملح ومغرفه قهوه سكر، وكيس خميره حلويات، وثلاث كيسان ونص ماء دافي 3 ميزور دمي دو تياد. نخلط لا ليفور مع السكر، لا ليفور الخميره مع السكر، لا ليفور افيك لو سكر، يجمي ان بو دو تياد اي جاتون كال اجي ان بو، يعني خليها تتفاعل شويه. ونجيب البلندر تاعي ولا الميكسور، ندير كيله ماء، ندير ان ميزور دو او ديبي، ونزيد لي دو ميزور سمول، ونزيد دقيق، يعني ندير كيله ماء ونفرغ الدقيق والفارينه. جراجوت لا سمول، لا فارين، لو سيل، ان كويير كافي د سيل، ملح، يعني نزيد الدقيق ونزيد الفارينه والملح والخميره اللي خلطتها مع السكر ومع الماء الدافي خليتها تفاعل. جراجوت لا ليفور que j'ai mélangé avec le sucre et l'eau tiède, et je rajoute les 2 mesures et demie d'eau tiède qui restent. نزيد الكيلتين ونص تاع الماء الدافي اللي بقاو. هنايا راني درت قعد النص الاخر، ونسكر نقفل البلندر شفيرم اي جو لاس تورني 5 minutes، يعني نقفل ونخليه نشغله ونخليه يدور 5 دقائق هكذا، مدة 5 دقائق 5 minutes. كما راكم تشوفوا راني خليت، راني مازلت ما درتش خميرة الحلويات، مازلت ما درتش ساشي ليفور شيميك، سي على فان. والان بعد 5 دقائق ابخي 5 minutes جو راجوت لا ليفور شيميك، يعني بعد 5 دقائق نزيد الخميرة، خميرة الحلويات، ونزيد نشغله ونخليه يدور دقيقتين. Je fais tourner après que j'ai rajouté la levure chimique, je fais tourner encore 2 minutes, que 2 minutes, et j'arrête le blender. Après دقيقتين نحبسوا البلندر هذا ولا الميكسور تاعنا، وهاكم تشوفوا كيفاه يعني الخليط يدير الرغوه هذيك. نخليه 5 دقائق، جلس غوبوزي جوست 5 minutes le temps que la poêle chauffe، يعني درت المقله تسخن، وديروها يعني تسخن على نار قويه، ومن بعد كي تبداو الطياب ولا تبداو الطهي نقصوها، قلبوها نار متوسطه، يعني في البدايه تكون قويه ومن بعد متوسطه. في شوفي لا بوال ا فو فور او ديبي، et après je baisse à moitié le feu, je laisse le feu moyen. وهنا نعقب ان بو دو بابي سوبالان افيك الزبده، يعني دهنت كاغط هذا بشويه زبده ودهنت المقله. Je mets un petit peu de beurre dans un papier sopalin, j'y suis la poêle et je commence la cuisson. يعني نبدا نطيب هذه القرصه الاولى كما نقولوا، لا بروميير كريب. يعني الاولى دائما ما ديرش الخرق بزاف، ما تثقبش بزاف. لا بروميير سي نورمال، elle fait pas beaucoup de trous, on sait pas pourquoi. voilà هكذا خليه حتى نطيب مليح، حتى ما كاينش، ما نخليوش البيوضه الفوق وشوفوها من تحت لكان طابت وكسا نحيوها. ولا لا دوزيام نمسحوا المقله دائما، هاكم تشوفوا لا دوزيام هاي تثقب، دير يعني الخرق وتطلع وتطيب تجي روعه. هاكم هذه لا دوزيام كومون ديجا elle fait beaucoup de trous et elle monte bien, ça cuit bien كما راكم تشوفوا من غير ما طلع، on l'a même pas laissé lever. voilà. هذه الثالثه راني نطيب قدامكم، الاولى الثانيه الثالثه باش تشوفوا يعني كيفاش ما خليتوش طلع ويطيب، يعني نورمال ويدير الخرق.
فوالا سا سي لا تروزيام. راكم تشوفوا كيفاه يطيب. ونخلطوا كل خطره اشاك فوا ميلونج بيان لا بات افون دو لا ميت دون لا بوال. نخلطوه مليح قبل ما نديروه في المقله. وهاكم تشوفوا هيا نواصل يعني الطهي هكذا فيني لا كويسون دو توت لا بات. والان هاكم تشوفوا النتيجه النهائيه ولا الريزولتا. سا سي لا بتيت لا ديرنيير هذيك الصغيره الاخر. وهاكم تشوفوا كيفاش يجي مثقب كيفاش يجي طري وحده. فوالا ها هو يعني الريزولتا يعني سريع وبدون اختمار ويعطينا نتيجه رائعه. وانا هنا ندير وجه وحده على وحده باش يعني اللي كانت وحده طايبه بزاف ولا ما يطيحش الصفوره تاعها ولا الحرق تاعها في وجه الاخرى. وبليس يجيكم الطري يجيكم يعني كل ما تحطوا هكذا وحده على اختها زيد يوليكم الطري اكثر من هكذا. فوالا. والان نذوبوا شويه زبده في الميكرووند يعني je fais fondre un petit peu de beurre. Je le fais fondre ce beurre je le fais fondre à moitié يعني ما نذوبوش بزاف وندهنوا به لا كريب تاعنا ولا البغرير تاعنا. on badigeonne le beurre sur البغرير. ومن بعد نديرو سكر ولا عسل ولا باتا تارتيني ولا on met le miel ou le sel comme le sucre ولا باتا تارتيني c'est vous qui avez le choix. وهذه هي لكن الوصفه تاعنا اليوم. نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم. ولا كان عجبتكم ما تنسوش تضغطوا على زر لايك ولا جيم. واللي ما اشتركتش اهلا وسهلا بها تقدر تشترك. وشهيه طيبه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.